اهلا بيكم. معاكم منال محسن خبيرة التجميل. النهارده جايبه فيديو مهم جدا، وصلتني كومنتات كتير على موضوع الشعر. بالنسبه للشعر طبعا تاج المرأة، فالمفروض ان احنا نهتم بيه، وخاصه واحنا في فصل الشتاء، وطبعا بيكون في جفاف كتير في الشعر. جايبه لكم حاجه جميله جدا اللي هي ازاي نرطب شعرنا في البيت. حاجة سهلة جدا، كل البنات عندهم بيكون في الكريم الشعر الخاص بيها اللي هي بتعمله زي حمام كل اسبوع. مش هحدد لك نوع كريم، اي نوع كريم عندك خاص بالشعر بتعمليه كماسك تقدري تهتمي بشعرك بيه بطريقة مختلفة. هنقول ازاي. بناخد لو في الشعر تساقط بنحط تقريبا ممكن 30 ملي من زيت الجرجير. لو في تساقط، مفيش تساقط وعايزه ترطبي شعرك وتلمعيه، بناخد زيت الارجان بنحط منه 30 ملي. الزيوت كلها موجوده عند اي عطار، ومع زيت اللي هو الارجان بنحط معاه زيت الزيتون. زيت الزيتون حلو جدا لو خلطتيه بالكريم، بشرط ان احنا نخلطه مع الكريم بتاعك. اي كريم عندك خاص بالشعر، اي نوع من الكريمات، لان في ناس كتير جدا بتشتكي انها ما بتحبش تحط زيوت على شعرها. مهم جدا يكون الشعر مبلول علشان اقدر احط الكريم اللي فيه الزيوت، لانه لو كان جاف هيمتص بسرعه جدا ومش هتستفيدي منه. فضروري شعرك يكون نظيف ومبلول. بنحط نسبة من الكريم اللي عندنا اللي هو مخلوط مع الزيت. طبعا بخلطه كويس جدا وبستخدمه بتقسيم الشعر ل4 تقسيمات للشعر، وببدأ احط الكريم وبعد كده بغطيه بالبرو كاب او حاجة تكون فوطة سخنة. مثلا ممكن نعمل فوطة سخنة، لو ما عندكيش برو كاب تقدري تحطي عليه كاب عادي، او بتحطي عليه زي ما قلت لك الفوطة السخنة او الكاب العادي وبتسخنيه. لو ما عندكيش البرو كاب او الكاب الحراري بتسيبيه لمدة 30 دقيقة بالظبط، وبعد كده بتغسليه كويس جدا وبترطبيه ترطيب عادي جدا بأي كريم يكون موجود عندك. لو عملتي الوصفة دي كل أسبوع شعرك هيكون جميل جدا. أشوفكم في فيديو جديد.